وين شايف الشباك هون؟ وين الشباك؟ ايوه هيو. هي الاسمر شايف. جوا؟ انو شباك تحت؟ لا تحت. طب تعال انزل معي، تعال عشان تمسك تصور. بديش يشرط، تعال. استنى شوي شوي، افتح لي الباب. لا وينه وينه؟ يسمر هي من الطاق بكمال المتر لهان. هذا هو اللي اسمر اللي على الشباك. تعال يا من هان، من هالباب. شو تعال، ما هذا بقول لك يا مستجيش. طب وين الباب؟ بدناش يشرد، بشرد. لحظة شوي. طب شو بدك تمسك؟ بدي امسكه بايدي. خذ بس الحقني وراك. روح روح. لا والله احنا مش ماشيين. شايف شايف كان على اساسك. هاي زقطة زقطة. هات صور يا زلمة. هات. عضني. عضك؟ لكن راسه من هان. تعال. وين راسه؟ تعال يا زلمة. خلاص مسكته. يحرق ديكك يا زلمة. تعال. ايوه شو اسوي؟ تعال بس شد معي، اعطيني. تعال انت قرب. انا بخاف منهن. طب هات هات هذا. اذا ما اعطيه منك، اعطيه منك. ولك الولد محيله اعطيه يا زلمة، تخافش هذا على البيت. طيب امسك. تعال يا زلمة. يلا. كرسي كرسي كرسي؟ كرسي. بجيب لك كرسي. لتشلي باصبعي، فكرت انا دمبته. بدي امسك دمبته. وين يشرد؟ هذا باك يبلع في الحمام. شو هذا؟ هات اشوف. دير بالك باك يبلع في الحمام. اشوف والله شوي. عضال. بتخاف من العربية رياض؟ تعال احمد، احمد. ابعد يا احمد. عادي عادي امسك. مو زقطة خلص. عضني في فكرت دمبته وانا تهت طلع الدم. طب بصير شيء؟ لا لا عادي عادي. حكيت نطلع. جمال دير بالك. ها اسمع. بدنا نزيح هاي، شو فيها؟ هذا الملحومة. بدك تزيح لي اياها. شو بده يزيح؟ اجيب حديد ادفع؟ ومعلق فيه. جيب جيب هي، جيب لي عتلة عتلة. ترى كيف؟ والله ضخم هذا. هات شوي. هذا راسه اللي معي؟ هذا راسه. بقول بس هو لها مزق عربيد. عشان مربينها انا حمام وغنم. بقول لهم عربيد، بقولوا لي لا. لا لا عربيد، هو حي مش عربيد. هذا مش عربيد، حي بس بتحول اسود هذا بعد شو اسمه؟ بتحول اسود بعد المتر و20 بصير لونه اسود. امسك. بعد ما يصير اللون شو؟ بعد ما يصير طوله متر و20. طلع العضه العضنيه. ها عربيد يا زلمة، هو اسمه اسماء، هو في الاساس حي بس هذا الناس بيحكوا له عربيد، هو حي سمراء. بتحول بعد ما تعال كرسي هان. اكيد راسه في ايدك. هي راسه في ايدك. ولا يا زلمة اول مرة نتشني، اول ما شديته. اعطيني فيش عتله عتله. ملزق كان مدير بالك. ملزق. عشان انت بس اسمع عتله حديد فيش. ايه روح دور. لا يا جماعة. خليه يرد على التليفون. ايوه زي هاي عتلة عادية فيش عتلة سيارة. شو فيه؟ الو شو فيه؟ طيب. طب وديله وديله يلا. رحتك حطه خليت الجرس يا عم اعطوني تليفون. اتصلت ده ملاك عربية نرن عليه خلص. يا عم اعطوني رقم تليفون جمال مش راضيين. روح على البركس. شو مشكلة؟ اعطيني، ما اعطيتك رقم هذيك اليوم يا انت عندك ملان حياة. بعدين قرب. هات شو؟ قرب لي عشان تضوى، انا بدي اشوف برضه. قرب. اعطيني اعطيني. ما بطلش. ارفع يابا امسك. هذا ملحوم الحام. بهمش اخلي. داخل جوا. لزق ودير بالك. هذا هو محشور. هذا بالع شيء وملزق. بدناش نأذيه، بدناش نأذيه. هات. شو اجيب؟ والله ما شاء الله ضخم. شو اجيب؟ قول لي برا شو فيه؟ ايه فالت. طب كيف بدنا؟ اعطيني اشي بدي اوسع الحديدة هاي، اضرب عليها شاكوش. هاي شاكوش. اعطيني شاكوش. في قزمه هي هيك، في قزمه بس ما هي بالعصا. عزل من ساعة فيش شيء. في سلم عندك؟ بدور عليك، في يا زلمة، هاي سلم. اعطيني سلم عالي لانه ملزق كان هون. قديش طالع لبرا هو طيب؟ شو ببين لك هناك عظمه. بدناش نأذيه احنا العربية، عرفت؟ بدنا شو؟ نأذيه. حرام الله لا يردك. ليش؟ لا حرام هذا انقطع، بنظف الشرايين وبنظف الامراض. بنظف الغنم هذيك اليوم الخروف. لا مالوش علاقة. هذا بوكتيل يا جمال؟ لا لا. شو بوكتيل شو يا زلمة هذا هو اناكوندا؟ طب روح شوف لي من برا شو ملزق اليوم. معك دور. ببينش عظمه هون هلا. في انا زغاليل دير بالك جايب، هو جايب لي على الزغلول هذا. هاي شايف؟ جايب لي على الزغلول هذا. شايف؟ صغير. حكيت هو وصل لهون زق زق طلع لوين؟ ما كنت اتذكر. مبين؟ تذكر. تذكر هو ما قدرش يكمل. ولا هو جايب لي على الزغلول. لعن ابو الحمام، بدناش حمام. ابو الحمام بجيب حياة. اعطيني الشاكوش. اعطيني هذا مشكلة تطلعه اليوم. لا بدك تطلع. لا بدي اطلع انا بس الشباك تبعك هذا. المشكلة هو بده يطير. ولا شو المشكلة؟ حطه عندك إذا متصور معه. هاي شاكوش. انت تصور من هناك شو بتصور في ظهره؟ هيدا بتقطمه. لا تخافش، شوف قديش. هات. نعم. الحامل هون. يا زلمة جيب لي شاكوش مهدي. رياض بدك تحط بسرعة، بدناش يصير شيء بالعربيد. لا بدناش لانه متضايق هو هان. هو معلق. معلق. لو ضل معلق لمات. ايوه طلع. لمبوچة. ايوه ايوه. ذهب هاي. نجحت العملية. طلع طلع يابا خلص. خلص تعال تعال. خلص. تعال هيك. روح صورة من هناك. يلا بنصور فيك عديل. واو ما شاء الله. ما شاء الله. عشان ما اطول. وشو بدك تسوق فيها كيف؟ لا عادي. حطه جنبه. احنا المهم ما صارش في شيء جو باقي ملزق. والله يا عمي لازم نعطيك جائزة يا جماعة. لف عليه. شو بدك تفلت؟ خافوش خافوش. خليه هيك. ما احلى. جنن. ما طولوش. الله يبارك لك فيه. حوالي مترين. ترى كيف اسلوبه للشراد العربية؟ أول مرة بشوفه. ناصح بعدين. بده يرقص يا لا عادي بعض عادي. بعض؟ لا بعض عادي بس. مش هذا بلف على الواحد. لا هذا بيحكوا عنه بلف بقطم الواحد. لا لا تردوش. هذا يا دوب يحصل له أرنب زغلول، أرنب صغير. بس بعدين مش مؤذي. وافي يا جمال، وافي. وافي منيح. كثير مسكت زيه السنة يعني. أمان الله. بس تعرف بعدين الدنيا حريقة ما لها حياة شغلة. ابعد يا حسين. طب لازم تسبله. ويعضه. حط اجرك على راسه. لا لا بدناش نأذيه احنا. خايفين على سلامته للعربيد. فيش مصبانية عندنا؟ لا بلزمش. بدك مصبانية؟ والله زقت راسي. تعرف هان تعال شوف مسكين العربيد هون في مشكلة في عينه، عايش يعني بعذاب. هات شوف. شايف رياض؟ شايف؟ عينه هاي مش مبينة على، مش مبينة على الكاميرا. في بعينه هنا مبيضة، شايف؟ عينه هاي مبيضة مسكين. وهان عينه هاي ممتازة، فيش فيها ولا إشي. عينه هاي منيحة، تخافوش تخافوش خلص. خلص يلا. يلا توكل على الله. شو؟ خليها البقطة شو بدنا فيه. طب هات لك غنم يا رياض. ما فرشت.